عسلامة عسلامة. اليوم باش نعمل حلالم مدبشة، حلالم جارية بدبابش. شنو يلزمني للأكلة هذه؟ راه نجمو نعملوها في رمضان ونعملوها في الشتاء زادة في البرد. خذيت شوية لحم بقري، هذاك morceau واحد قصيته طريفات صغار، morceau كبير. حطيت معاه شحيمات، انا متاع عندي برشا شحم انا نقسمو متاع العلوش باش يعطيني بنة. خذيت زادة الطماطم، كعبتين طماطم فرشكة، كعبتين طماطم فرشكة قصيتها مربعات صغيرة كما تشوفوا. خذيت زادة الدبابش متاعي، خذيت شوية عدس هذاك أقل من 100 غرام، هذاك شللته وسقطرته. خذيت زادة شوية جلبانة خضرة كيف كيف، مش برشا، أقل يمكن 50-100 غرام. خذيت زادة شوية فول مصري، الكلافز ما تغيبش على جاري، هذه عرشتين كبار كلافز قصيتهم جويدين. خذيت الكيلة متاعي متاع الزيت، انا نطيب بالزيت زيتونة، نتوما طيبوا بالزيت اللي تحبوا عليه. عندي زادة لهنا الحلالم، هذيك حلالم 100 غرام حلالم، الصحفة هذيا الصغيرة تهز 100 غرام. عندي زادة البصل، هذايا كعبة بصل متوسطة قصيتها كما تشوفوا جويدة. الفحات عندي الملح، مغرفة صغيرة ملح، شطر مغرفة كركب، شطر مغرفة فلفل أكحل، مغرفة تابل وكروية ولا راس حانوت كما تحبوا، مغرفة صغيرة بابريكا، 4 ولا 5 سنون ثوم. عندي زادة مغرفة صغيرة هريسة عربي، ومغرفة متاع ماكلة طماطم الحكة tomate concentrée، مغرفة متاع ماكلة. نبداو توا، هذه هي اللوازم متاعي. نبداو توا. حليت النار على الطنجرة باش نحط الزيت متاعي، بسم الله. خليه يسخن شوية. نحط توا البصل، نحط اللحم باش نقلي اللحم مع البصل، نزيد الملح، الكركب شطر مغرفة، والفلفل أكحل. خلط بالكدا، قلي أنا قلي حتى لين اللحم ياخو وجه. كي تشوفوا لون اللحم تبدل والبصل ذبل شوية باش نزيدو الدبابش نتاعنا. ديما نخلي كيما تشوفوا. عندي بحذايا كسرونه متاع ماء نغلي فيه، نسيت قبيلة ما وريتكمش الحمص، حفنة حمص مع الدبابش. نبدا بالحمص، نزيد الحمص، بسم الله. الفول هذاك فول مصري كما تشوفوا فيه، نقلي كله مع بعضه. عندي العدس، حط العدس، لازم تحطوا العدس اللي تحبوا عليه. هذوما هما الدبابش نتاعنا، خليوهم مع اللحم. نزيدهم الكلافز كما تشوفوا، عندي عرشتين قلت لكم كبار كلافز قصيتهم. خلي شوية كيف هكا. باش نحط من الاول سنتين ثوم ومن بعد نحط سنتين اخرين، خاطر الدبابش ياخذوا وقت باش يطيبوا. donc باش نفوح من الاول بالثوم، قصوا هكا، قص سنتين طريفات صغار. حطيت سنتين ثوم، نطور باش نحط طماطم، طماطم الكعب، طماطم الفرشكة. خليها معاها باش يطيبوا بالكدا الدبابش هذوكم. مش توا باش نحطوا الطماطم معجونه. donc توا باش نزيد الماء، نمرق بالماء. بسم الله. نحط ايترا، ايترا ونص ماء، ماء سخون يغلي. بسم الله. انا خاطر ما نطيبش في ال cocotte، donc نحط الماء هذاك، نغطي ونخليها نص ساعة، نرجع لها من بعد. توا خذاو avance هكا بنص ساعة دبابش. توا باش نكمل نفوح، باش نحط طماطم المعجونه، نحط الهريسه، هريسه العربي عرفه صغيرة، نحط التابل والكرويه، نحط فلفل الزينة، نخلط، نخلي الطماطم تتحل. كما قلت لكم نخلط باش الطماطم والهريسه يتحلوا. مازالت لي توا الجلبانه، خاطر الدبابش هذوكم ياخذوا اكثر وقت باش يطيبوا. donc توا باش نحط شوية الجلبانه، مازال لي شوية الثوم، زوز ولا 3 سنون ثوم هذوكم نحطهم وقت اللي نجي نحط الحلال الطيب. donc خليها هكا دقيقتين ومن بعد باش نمرق بالماء. خلي الطماطم تتحلى هكاكا دقيقتين ونمرق بالماء ونخليها هكاكا نتاع نص ساعة أخرى ولا أكثر. دقيقتين 3 وهي تغلي. باش نمرق توا بالماء السخون هكاكا، إيطرا ماء سخون. نغطيها توا ونخليها تغلي نص ساعة أخرى، ونتفقدها entre-temps، نتفقدو ديما ونحركو. رجعت بعد نص ساعة باش نتفقد الشوربة متاعي مرقة، باش نشوف surtout اللحم طابش. اللحم مازال شوية كما تشوفوا يتقرص، ما مازال شوية كاسح شوية بقري خاطر هو. باش نزيد شوية ماء سخون، نزيد نمرقها ونخليها ربع ساعة اخرى. هي راهي تحط حتى ساعة ونص طياب، خليها ربع ساعة 20 دقيقة تغلي هكاكا. نخلي اللحم يطيب ونرجع. رجعت بعد ربع ساعة باش نزيد هكا سنون الثوم اللي قبيلة خليتهم، قلت لكم نزيدوهم في الاخر. 3 سنون. خلط. وتوا باش نحط الحلالم نتاعي. بسم الله. نرش الحلالم وربع ساعة ان شاء الله وتكون طابت. كان نشهد برشا نزيدو الماء، ما هي مازال ça va هكاك الماء نتاعها. 10 دقايق وطابت الحلالم. باش نوريكم توا ال consistance ونطلع صحن صحفة. نطفي على الغاز، نوريكم ال consistance نتاعها وباش نطلع. طلع توا صحفة. بسم الله. هي الحلالم بالدبابش متاعنا، حلالم جارية مدبشة. ناقصتنا كان رشة المعدنوس كالعادة، وإن شاء الله تاكلوا بالشفاء. إلى اللقاء في أكلة قادمة. بسلامة.